babe، شو عم تعملي؟ روق. شو عم تفتشي؟ ما في براد، ما في براد. هلا بعده ميت جوع وما في براد. بعده ناقل جديد الزلمة، شو بك؟ روقي عادي. okay ناقل جديد. chill. قلت لك ما بدي اجي، ما حدا اجى. babe خلينا نخلص الموضوع، هلا بيجوا خلص. okay شو العالم. okay. يا سليم. guys، سليم. سليم، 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 fucking house. Bienvenue dans mi casa. شو الوضع guys؟ hi. جديد الشقة بشرفكم. حلوة، عملوا هلا كله smart system واخبار هيك بعد ما جيت من دبي. سليم حلو البيت بس ما عندك براد؟ شو براد؟ لشو براد؟ انا delivery king، يعني king level، عرفتي؟ بس جيت من دبي خلص، بس عملت البيت كله smart هون، ما عدت اشتري شيء، كل شيء دليفري رايح جاي يعني. ما في smart. sushi boat رايحه، sushi ال boat جاي. بتقول بيت ال poor. اكل بطلب دليفري، مي بطلب دليفري، نسوان بطلب نسوان بطلب دليفري. ايه والله عن جد man، انتوا كيف عايشين؟ ما بصدق. okay بس ما عندك snacks شيء نقمشه هلا؟ جوعان سحور، جوعان ما بصدق جاي جوعان. شو بدك نطلب؟ انا بطلب حسابي، انا بطلب لك، عبالي اطلب لك شيء. سليم ما حيخليك تفلي جوعانه، انا جاي من دبي وكس امي اذا ما بطعميه كل يوم، انا جاي معي مصاري، جاي بدي ادفع مثل كل ما خص المصاري، ما في داعي. fucking دبي money، ما عم تفهم. شو بدكم تاكلوا؟ شو عبالك تاكل؟ هي والله ما في داعي. خي شو عبالك؟ bro حسابي. شي snacks اي شيء هيك على حسابي. لا شو snacks؟ بيرجع بيقول لي snacks. شو عبالك تاكلي؟ please معنا. انتم ما معكم مصاري، انتم طفرانين. سليم guys طب ما قولوا لي وقار guys، ما قلت لكم على حسابي خلص. فلسين خلص okay. شو عبالكم؟ انا عبالي لبناني، انا عبالي لبناني. شو عبالك؟ سحور. انا مثل ما بده عمر. ان لبنان. برني ربك كونيشيوا bro. في محل، في محل عم بيوزع بروشورات تلا البناية منهم هودي. مين هيدا؟ شكله مين هذا؟ هيدا كثير طيب بيقولوا على حسابي. شو هي and دجاج and more؟ انتم مش اكلين قبل عند دجاج and more؟ اول مرة بشوفه صراحة. دجاج and more غالي، انتم يمكن مش رايحين عليه. خلص انا بطلب لكم دليفري، شو عبالكم؟ قولوا لي شو عبالكم؟ دجاج؟ اثنين ساندويتش دجاج بس. guys علي شو بكم غير؟ دجاج and more في عنا كل شيء. كيف في ساعدك استاذ؟ الو مرحبا، معك ال king سليم. اهلا وسهلا بال king سليم، تفضل. شو عندكم؟ شو عندكم؟ شو فينا نطلب شيء هيك شيء لذيذ؟ استاذ نحن عند دجاج and more في عنا كل شيء، حضرتك شو عبالك تطلب؟ نحن بدنا 3 دجاج please. لكن طلبنا 3 شاورما دجاج واصل لعندك على البيت بس؟ لا شو بس شو بعد عندك؟ شو بعد عندك؟ في عنا fries، في عنا mozzarella sticks، في عنا chicken wings، في عنا onion rings، في عنا جيب جيب. okay okay جيبهم كلهم، جيبهم كلهم. لشو لشو مين رح ياكلهم هون؟ نزل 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 bro نزل. king عزمنا. مين رح ياكلهم هون؟ ما عم بفهم شو. مع ال dips تبعهم كلهم. مع ال dips please. dips استاذ اكيد في عنا dips، في عنا honey mustard، في عنا Thousand Island، في عنا ranch، في عنا باربيكيو استاذ، في عنا كاتشب. sorry بس سؤال، عندكم دبس رمان؟ اكيد استاذ، احنا بعد دبس رمان. استاذ بتحب ابعت لك معهم شوكة وسكينة؟ وبتحبهم stainless steel؟ stainless steel منيحة منيحة هيدي، جيبها stainless steel يلا. okay نحلى البيئة استاذ. نحلى البيئة لازم تجيبهم. بيجي معها offer هيدي؟ اكيد استاذ بيجي معها offer، هنبعت لك معها طاولة خشب سنديان باب اول من عند دجاج and more، في عنا كل شيء واصل لعندك على البيت لتحط عليها الشوكة والسكينة. عنده براد؟ برادات، غسالات، جلايات، نشافات، في عنا كل شيء من عند دجاج and more. استاذ حضرتك شو بدك؟ الماني compressor تبعه منيح ما بيخنق. عندك براد صيني؟ لا. وقفت معك على البراد يا king. دبي money؟ ايه بنصحك فوتها الماني. الماني، لكن اشترينا براد الماني، ولانه اشترينا براد الماني استاذ رح يطلع لك offer على شو؟ على جلايه 20% offer على جلايه compact ولا حس. يا خيي نحن كان بدنا على اساس بدنا نطلب اكل، نحن كان بدنا نطلب 3 سندويشات ولا حس. يا خيي نحن كان بدنا نطلب 3 سندويشات دجاج، okay، و appetizers و dips. روق يا king، روق. سليم روق، مع حبة لكزو خليك relax هلا. تقوية اعصاب، migraine، قرحة، حرقة، تسميط، بواسير، كل شيء عند دجاج and More في عنا منه. وبس لانك ال king سليم بنبعت لك حدا لعندك على البيت يحط لك اياهم. شو بحلم خيانة وشو؟ ايه ايه عم تحلم، مزبوط عم تحلم، عم تحلم بسفرة العمر، سفرة على مايوركا، direct flight، اوتيل 5 نجوم، روحة رجعة، حضرتك ما بتتعرف على ولا شيء، بس من عند دجاج and More في عنا كل شيء. مايوركا خدها، هيدي اخدها. ايه بنشيل بنشيل بنشيل. سمعت ايه؟ انا سمعت ايه، لكن سفرة على مايوركا بتروق اعصابك. ميرسي سليم، ميرسي king، عن جد king. هيك بيعيشوا. ايه بقول له ايه سليم؟ bro الو، شو عملت؟ شو بس تاكد على الاكلات اذا وصل ال order ولا الو. تليفونات، لابتوبات، خلص كل خرا، اسكت كل خرا، كل خرا. مين انت؟ ال king سليم.